طيب هلا بدي اسالك، بتعرف شو معنى كلمة رانات؟ رانات؟ رانات مفردها رانه. ما بعرفها. رانات؟ شو الرانات؟ رانات سمعان فيها والله. رانات لا. عم بلبس الرانات؟ رانات يعني انه من نوع الشغل، يعني فيه شيء شغل. بوت مثلا؟ شو؟ البوت. عن معداد وقت يعني. Thank you.